أحبابنا الكرام، أنتم العلماء. الله سبحانه وتعالى جعلكم قادة وزيارتكم عبادة، والله سبحانه وتعالى أكرمكم بالعلم، وهذا العلم أفضل وراثة. نحن نتعلم علم الفرائض. ما معنى علم الفرائض؟ علم الفرائض علم نصيب الورثاء في مال الميت، أن نتعلم بها علم الفرائض. ويقال علم الوراثة علم الفرائض. وأصل الفرائض أحكامه عز وجل في العبادات، الصلاة والصيام والحج والزكاة. إذا سمي علم الفرائض في هذا المال الذي تركه المتوفي، فهذا علم الفرائض، وأداؤه يفرض على الوارث. لو تكون ابنته في هذا البلد أو يكون ابن المتوفي في تلك الدولة، فعليه إبلاغ نصيبه من هذا المال المتوفي، إبلاغ نصيبه إليه، هذا يفرض عليه. هذا علم الفرائض. فما حكم العلم الذي عليه مدار الآخرة؟ ما حكم العلم؟ كيف يفرض علينا إبلاغ هذا العلم إلى الأمة؟ لأن العلماء ورثة الأنبياء. العلماء ورثة الأنبياء. الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما. الأنبياء تورث أممهم بالعلم الذي بعثوا به. فالله سبحانه وتعالى انتخبكم وأكرمكم بالعلم وعلمكم هذه الأمانة، فعلينا أداؤه. من لم يشعر هذه المسؤولية فكأنه غصب واختفى عنده أمانة الأمة. لأن كتمان العلم حرام على من؟ الذي يسأل في العلم وهو يعلم، ولا يجيبه ولا يدله إلى الخير، فهذا كما هذا من كتمان العلم، هكذا الذي لم يسأل في العلم، العالم الذي لم يسأل في العلم وحوله الجهلاء، فالكتمان العلم من هذه الجهلاء كذلك يدخل في هذا الوعيد. العلم أمانة. كالرجل الذي في الصحراء وليس عنده الماء، فيموت عطشانا، فيموت ظمآنا، والذي عنده الماء ولكن لا يسقيه. فماذا تقولون في هذا الرجل الذي عنده الماء في الصحراء ويموت جنبه رجل عطشانا وظمآنا وليس عنده الماء؟ ماذا تقولون في هذا الرجل والذي لا يسقيه، وهو يقول هذا الماء ماء لي، لو يشتري بهذا الثمن لأبيعه، لو يشتري هذا الماء بهذا الثمن أبيعه، وليس عنده الثمن، لا يشتري الماء ويبقى فيه حياته، لا يستطيع. فماذا تقولون في هذا الرجل؟ هل في بالكم، هل في ظنكم أظلم من هذا الرجل؟ هل في ظنكم أظلم من هذا الرجل الذي عنده الماء؟ يقال هذا أظلم الناس، ولكن لو مات جهلا وارتحل من الدنيا ولا يعلم ماذا يريد ربه عز وجل. فيا أحبابنا الكرام، هذا العمل الدعوة
وهذه الخروج والحركة لابد أن ننزل في قعر هذا العمل ونوسع في فهم مقاصده، ننزل فيه ونوسع في فهم مقاصده. ما هي المقاصد بهذه الدعوة؟ المقصد الخروج والنفر، إخراج الأمة من الجهالة، إخراج الأمة بجموعها من الجهالة، هذا هو المقصد. لأن النفر في سبيل الله أصلا لتبليغ العلم ولإخراج الأمة من الجهالة، هذا هو المقصد. هذا مقصد بعثته عليه الصلاة والسلام. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. هذا مقصد بعثته عليه الصلاة والسلام. هذا مقصد بعثته عليه الصلاة والسلام. فلذا الله سبحانه وتعالى يقول في كلامه: ما كان المؤمنون لينفروا كافة. من هؤلاء المؤمنين؟ لو نقرأ في التفاسير فنجد أن هؤلاء المؤمنين العلماء. هؤلاء المؤمنين العلماء. لماذا منعهم عن النفر كافة في وقت واحد؟ ما قال لا ينفروا كافة، بل قال لا ينفروا كافة في وقت واحد. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين، لأن العلماء عليهم مسؤولية تعليم الدين، بعضهم في خدمة الفتاوى، بعضهم في خدمة التعليم، بعضهم في خدمة الأحاديث، بعضهم في خدمة الإمامة، بعضهم في خدمة التصنيف والتأليف، شعب الدين. ولكن ما قال لا ينفروا، بل قال لا ينفروا كافة في وقت واحد.